أول شيء بسألك أبو أبرار، كم تاريخ ميلاد أبرار؟ 1900. إيه. هجري أو ميلادي؟ لا، هجري 1416. لا، 16. فكر بالشهر. شهر 6. شهر 6؟ يجي على بالك اليوم ولا؟ والله مو كثير يعني. هو حاول، حاول، جاب الشهر. إيه، لا، الشهر 1400. 14. يوم 14. نفس السؤال لك يا أبرار، كم تاريخ؟ 1/7. 1/7؟ في السعودية. أيوة. ألف وكم؟ الهجري بالميلادي 1000. أيوة. ما هي شافت السؤال لا. 300 كم؟ يلا، 1300. 100؟ والله ما أدري، أفكر. حاجة و90؟ 99. 89. هي شافت السؤال قلب، لا، قالت لك 1/7، أقرب طريق. أيوه.